متابعينا اوفياء، مرحبا بكم في محل جلال ديكور. امي الحبيبه، خالتي العزيزه، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم حيكون في عالم الديكور. اليوم وفرنا لكم اشياء جديدة انيقه رائعة نشارككم بها كسائر الفيديوهات اللي تشوفوها كل يوم. كما راكي تشوفي يا امي، وفرنا هذه الاناقه، الله يبارك ما شاء الله. كاين ديكور صغير، كبير، متوسط، معوج، منحني، مدور، يعني الله يبارك ما شاء الله. هاي كما راكي تشوفي، نبداو على بركة الله في هذه الاناقة ونروح عند الموديل هذا. هذا porte تقدري تحبي فيه واش حبيتي، خواتم تحبي فيه واش حبيتي. هاني يجيو 3 pièces مع بعضهم بسعر 60,000. عندنا الشكل هذا المربع، وعندنا شكل قلب فيه الالوان، كان يجي كيما هكذا، كان يجي فيه gris، كان يجي في ال doré. كل واحد واش يحتاج، كل واحد واش يبغي. هذا بالنسبة لل porte، هذه porte تقدري تحبي فيها واش بغيتي. نزيدو نروحو نشوفو اناقة اخرى. عندنا هذا ال modèle garniture فيه بزاف les motifs. عندنا هذا الصغير يدير 50,000. عندنا الشكل هذا تقدري تغرسي فيه، تقدري تحطيه ديكور كيما راهي، ديري فيه الورد، واش حبيتي ديري فيه ديري فيه. هذا السعر تاعو 55,000. عندنا القلب هذا يدير 50,000. عندنا الشكل هذا تقدري تحطي فيها صحنة عادية، تحطي فيها الحلويات، أو تحطيها ديكور فوق طابلة. هاليك الله يبارك ما شاء الله، السعر تاعها 85,000. نزيدو نشوفو هاد ال bonbonnière او الديكور العجيب الانيق، هاوليك 65,000 السعر تاعها. هاوليك عندنا الشكل هذا، هاوليك دير 53,000. هاوليك هاي في هكا كاين مربع اللي شفناها. عندنا الشكل هذه جديدة 48,000. عندنا ثاني هذه هكذا، هذيك دير 45,000. هذه هكا 48,000 مدورة، هذه شكل بيضاوي. هذه 45، هذه 48,000. عندنا هذه هكا 55,000، الله يبارك ما شاء الله، 55. عندنا هذه هكا 45,000، فيها ألوان أبيض، gris، bronze. هاي تقدر تحطوا فيها الورد، تحطوا فيها واش بغيتي، ديكور فوق طابلة كما بغيتي يا أمي. نزيد نعطيكم هذا الشيء تغرسوا فيه ولا تحطوا فيه ديكور كما بغيتي، تحطي فيه الورد. السعر تاعها 50,000. هذه cendrier، الناس يتكيفوا شوية، بلي يتكيفوا حبسوا الدخان، تدخين مضر بالصحه. جبنا لك هاد l'affaire باش ما تطيش الدخان برك يا ابي العزيز. هذيك دير 15,000، ما فيها des couleurs. وانا ماذا بيا تنحي الدخان direct، خاطر جاي مش دير فيها الدخان، حط فيها الورد، هاك حطها porte ورد كي تنحي ان شاء الله. هذه 15,000. نطلعوا شوية الفوق، عندنا موديل كيما هذا كيدير 50,000. هاوليك عندك هذا، هاوليك ثاني جديد، هذا مازال ما درناش السعر تاعو، هذا يدير 50,000 الشكل هذا. عندك الاشكال الصغيرة 35. كاين pot à غريس ثاني 55,000، اللي يحتاج هكا حاجة مليحة تاع ديكور، هاوليك يدير 55,000. عندك هذا يدير 53,000. عندك هذا يا امي الحبيبة الغالية 60. عندك موديل كيما هذا كيدير 58,000. عندك هذا يديرو 50,000، تقدري تغرسي فيهم ولا تحطي فيهم الورد كيما بغيتي. عندك هذه 78، أشكال جميلة ورائعة، يعني لكل حال كي تجي تخيري دوخي. 58,000. عندنا هذه هكا 68,000. عندنا هذه 48,000. هذه 50,000 هكذا. وعندك هذو يديرو 60,000. عندنا موديل كيما هذا هاوليك يدير 48,000. عندك هذا هكذا يدير 48,000. عندك هذا هكذا يدير 55,000. يعني الله يبارك ما شاء الله، أنواع متنوعة وعديدة وكثيرة. عندك هذه القارورة ثاني هاي دارت 50,000. نزيدو نروحو نشوفو حاجة واحدة أخرى بالنسبة للديكور. عندنا كيما هادو هكذا هامليك يديرو 320,000، عفوا 360,000. هادو 360 مش 320، أعتذر، 360,000. عندنا موديل كان كيما هذا هكذا السعر تاعو 380,000. وعندنا موديلات حاجة مليحة نجيو ب les perles كيما هذا هكذا 620,000. عندك ال motif هذه، عندك ال motif هذه، وعندك ال motif هذه. هذه بالنسبة للديكور حاجة مليحة، هذو يديروا 620,000. وعندنا أشكال أخرى غريبة ورائعة كيما هذو 78,000. هذا هكا فيها des couleurs 78,000، فهم trois couleurs حاجة مليحة. عندك هذو يديروا 58,000. هامليك هذو يحطوا فيهم الورد كامل فوق وديكورين بهم المكان اللي عندك، surtout الخزائن تاع الفوراكس هذوك يجيو هكذا parce que هذو يساعدوكم بزاف. خلاص نزيدو نروحو نشوفو موديلات اخرين. عندنا موديل كيما هذا هكذا، هذا يدير 60,000. عندك موديل كيما هذا يدير 50,000. وعندك موديلات كيما هذو يديرو 58. وعندك هذا 45,000. هذيك. حاجة مليحة الله يبارك ما شاء الله. نزيدو ننتقلوا لموديلات واحد اخرين. عندنا موديل كيما هذا يدير 65000 هكذا، هاوليك كامل 65. عندنا احجام كبيرة كيما هذا هكذا، هذيك في les couleurs ها ما شاء الله. عندك موديل كيما هذا، عندك موديل كيما هذا، وعندك موديل كيما هذا. هذا يديروا 95000 كيما هذا هكا كامل 95000. هاوليك كاين اللي مرسوم كاين اللي simple، كل واحد واش يحتاج، كل واحد واش يبغي. عندك ثاني هذو 95، خيري اللي يعجبك، فيه الاسود، marron، احمر، ابيض، لك حرية الاختيار. يعني ديكورات زد جميلة ورائعة، متنوعة الاحجام ومتنوعة الاشكال والارواع، كل واحد يدي واش باغي، كل واحد يدي واش يحتاج. نزيدو نشوفوا الصغار تاعهم فقط باللي ها من هما. عندهم الصغار يديروا 50000 هكذا، ها هكذا كاين هكذا، يعني فيهم les couleurs، يعني يجي كيما هكذا، هذا يديروا 50000. متابعينا اوفياء كيما هم نعطيكم échantillon فقط. هذا مديري له الورد هذا، ها كيما راكي تشوف، اللي يحتاج ورد كيما هكا يدير 38 في البوكي، ها متوفر في محلاتنا. يعني ديكور خفيف ظريف. متابعينا اوفياء كما كنتم شفتوا معايا ديكورات اليوم ولا اروع، les vases متعددة الاشكال والاحجام. مازال عندنا جديد ان شاء الله بالنسبة للورد واشياء اخرى جديدة راح نزيدو نقدموها لكم ان شاء الله. نزيدو قبل المغادرة فقط نعطيكم les modèles اللي بقاو لنا فقط، نزيدو نكملو نشوفوهم. عندنا les vases الكبار كيما هكا يديروا 145000، هم فيهم اشكال جميلة. عندك ثاني هذه هكذا، ها كيف 145000. عندنا الصغيرة كيما هذه هكذا دارت 75000. عندنا اشكال كيما هكذا يديروا 60000، هذه هكذا 50000. عندك هذا هاك القارورات 48000. عندك هذا porte-stylo دارت 8000، هذه porte-stylo 8000. خير اللي تعجبك هذه porte جيد القراية ان شاء الله تحتاجوها. عندك هذه هاي تاع 48 داير لها بوكي. عندك هذه هكذا دارت 65000. يعني جميع الاشكال normalement شفناها. نقول لكم يا امي الحبيبة الغالية شكرا لحسن المتابعة، انتظرونا بجديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظ. المحل تاعنا متواجد في مدينة عمده بالضبط، احنا مقابلين بازار علي بابا. مع السلامة.